انسانه ظريفه، كنضحك بزاف، حنينه، ما واعراش. اقسم بالله راجل كان باغي ياخذني قال لي كتباني واعره، قلت له ما Eso me واعره. pasa. Es que eso es lo que me pasa, que أنا عندي واحد caractère. أنا luego por dentro soy muy frágil. كيفاش نقول لك، أنا muy floja. تا انا قلتها له، قلت له انا ظريفة وحنينه وقلبي كبير وعطيني غير الضحك واللعب وما فياش النقير، غير معقوله. ما كان مش شوفوا دريات، ما نقول لكمش انا معقوله، تخيلوني ولادي ملائكة ولا لا لا لا. انا بنتي كتلبس اللي بغات، كدير اللي بغات، كتعيش حياتها، كتعيش عمرها. ولدي كيعيش حياته، كيعيش عمره، كيدير اللي بغا بحياته. غير انا ما عنديش بحال دابا، مثلا داك الرجال نبقى نضحك معاهم داك الضحك الباسل والطراشق. انا ما يعجبنيش الراجل اللي يضحك معايا وهو ما معاياش ويبقى يدير لي ديك هكا ولا هكا. انا هذه من سابع المستحيلات نخلي شي راجل يضحك معايا ويبقى يدير لي بحال هكا، هذه ما نتقبلهاش، كتجيني بحال كيقلل مني. عندي حدود في العلاقات، ما عنديش مع ديك. Est-ce que par exemple انا كنشوف واحد الراجل وكيشوف فيا parce que كيقول هذه مزيونه ولا نهضر معاه، كنبقى نقول مع بالي شنو يقدر يوفر لي انا ما كنوفروش لراسي، qué me puede ofrecer. لكن اسي، هكا ما عمرك غادي تقلبي تلقاي الراجل. غنقول لك علاش. كوني مرا وديري غير اللي قديتي عليه وما تبقايش ديري كلشي. La faute فينا، كيجي الراجل عوال على راسو وكيجي الراجل باش يدير لنا كلشي. اش كنديرو حنايا؟ كنبقاو لا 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 غير خليها، انا كنعرف ليها، كنعرف، ها ها صافي هاك شرب، لا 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 هادي هادي هاك، لا صافي هيا هيا هيا، لا كون هاني اجلس جلس، لا صافي العشاء طاب كل، لا لا لا. Esa soy yo, esa soy yo. De hecho انا دابا فاش طلقت ولادي هزيتهم بجوج بيهم، قلت له ما خصني نعرف عليك والو، انا نهزهم، no quiero saber nada، صافي. لا ولا الراجل كيبقى يخمم كيقول خصني ندير واحد الحاجه، كتقولي له لا لا انا عندي المعارف، دابا دابا نديرها لك، دابا انا ندير. كتولي تعلميه الفشل المبين وكتعلميه يتوكل عليك وكتعلميه الطرخه. هو راه كيجي مجهد، حنا اللي كنبصروهم وكنعلموهم. انا وليت حاطه الرحل، كندير غير بحال هكا، كندير بحال شي مهمومه. Es que yo no tengo dos hijos. Es que أنا كانوا عندي ثلاثة، solo واحد adulto بحال حنا نقولوا. واخا أنا صغيرة عليه في العمر، حتى هو عنده 40 يعني زائد عليا 8 سنين، حق أنا كنت بحال ماماه. عمرك تكوني ام لراجلك. Ese es el problema. راجلك خلى امو بغا مرا. شحال من وحده كدير راجلها بحال ولدها، تمشي للعرس وتجيب له الدجاج في الخبز وتجيب له اللحم بالبرقوق. راه ماشي ولدك الحبيب، لا راجلك كيولي يحشم منك، كيوجد هبوط في العلاقات، كيولي كيشوفك بحال امو، كيولي يحترمك، كيولي يحشم منك، كيولي تعجبو اي امراة الا انت. انت ماشي امو، راه خلا امو. بلاتي بلاتي عافاك ندي لبن عيسى، بلاتي نديرو شوية البرقوق، راه ماشي ولدك، راه خلا امو. كيولي راجل عايش معاك و même temps تيقول لك وليتي بحال امي، وليتي. انا كيقول كيشوف كيقول ما بقاليش التقاشر، كنمشي كنجري نجيب له التقاشر من راسترو. حيت صافي وليتي كديري الدور ديال مو. ما تكونيش مو، ما تكونيش مو، انت ماشي مو، انت مرتو. راه خلا مو وجا عندك. شحال من راجل، شحال من مرا كتعيط ليا كتقول لي عندنا برود في العلاقة الزوجيه، هذا هو السبب ديالو. انت ماشي مو. انا كنشوف شي عيالات الراجل كيقعد غير كيدير اتش، كتجبد المشوار من الصح، هاكا مسح نيفك، زيد هنا، مسح هنا. انت ماشي مو، مو رباتو وصيفطاتو لك. Acceptez lo que hay، acceptez داك الانسان كما كاين. انت ماشي مو، خلا مو. اقسم بالله. انت انا بقيت دابا traumatizada، بقيت بحال كنقول بالعربيه. فهمتك فهمتك، بحال مصدومه، traumatizada يعني trauma. يعني desde 17 años ل 31 كرغيت واحد carga كما كانتش responsabilidad ديالي. دابا غادي تلعبي الدور الاخر، غادي تلعبي واحد الدور. انت غير مرا، انت ماشي راجل، ديري غير اللي قديتي عليه، انت راه غير مرا. نعم. كفاية باش الراجل يعطس ونبدا نوجد له المشوار، وديما انت كتنسى. وإلا خطيتك انا زعما دايرة انجاز. بنتي كتضحك، كتضحكي الخانزه. وإلا خطيتك انا واش شتي ها هو جبتو ليك، عرفتي كتنساه. هاك المشوار دارني راسي، هاك الكينه شحال غندوم ليك، ها انا جبت الكينه، هاك الكينه شربها، يلا شرب الكينه، ها شتي شحال قدي ندوم ليك. Por ejemplo, انا me da mucha vergüenza contar هذه historia هذه porque al final كنقول لك انا واحد العائلة تربيت في اوروبا، la mentalidad de Europa. شوفي شوفي، vergüenza ninguna، al contrario. ولكن صلحي من راسك، انت غير مرا، انت ماشي مو. ما تبقايش ديال الام. يلا الله يسهل عليك. على كتبقاو ديروا راجل بحال الدري الصغير حتى كيولي يحشم منكم، كيولي avec le temps كيحشم يمشي مع اي امراة الا انت. علاش؟ لانك انت كتباني له بحال امو، انت ماشي امو، انت كوني عامرة، ديري على الواجب ديالك اختي. princesse princesse. السلام عليكم. السلام بنتي. كي دايرة خالتي دريسيه؟ لاباس؟ الحمد لله ربي يحفظك. انا عندي واحد المشكل مع اختي كبيرة عليها بعام ونص بحال هكاك. جينا انا ويا جبنا الوالد لهنايا لفرنسا مع خونا الصغير، ومن بعد princesse بلاتي مال تكباس، مال تكباس اختي، مال تكباس. شي وحدين كيبغيو يعقدوني باش يمرضوني. مال تكباس اختي، عندي 1.5 مليون ما عند حتى شي واحد في تيك توك، ما شاء الله الله يحجبني. شي وحدين كيعقدوني كيبغيو يبينوني فاشلة. لا اختي تبارك الله 1.5 مليون في تيك توك، ما شاء الله. مال تكباس مالو؟ ما كنحملش اللي كيبقى يمرضني. مال تكباس خالتي، خالتي خسروك خالتي، عندي كلشي. راك تكباس 1.5 مليون ما عند حتى شي واحد في تيك توك. كملي يا بنتي. قلت لك انا كبيرة عليها بعام ونص. من بعد جينا هنايا، قريت انا عام، صراحة ما عجبتنيش القراية ديال هنايا، صافي درت 18 عام نضت خدمت. قبل ما نخدم تعرفت على واحد السيد et tout، تزوجت به، جبتو من البلاد، جاوبت قديتو وراقي. داك العام فاش انا جبتو وهي مشات للبلاد تزوجات، وباش تجيب راجلها قلت لها ولا بغيتي تزوجي خصك تخدمي، باش تخدمي تطلعي وراجلك بالوراق وداك الشيء. هي واحد الانسانة ما كتبغيش تنصحيها كاع ابدا. كنهضر معاك كنقول لها شوفي انا اختك الكبيرة، مهم ننصحك هاد الشيء اللي دزت منه زعما حتى انت غدوزي منه. قالت لي صافي غنخدم. من بعد خدمت واحد صافي تزوجات، جات لهنايا. عايشه انت وياها في دار وحده؟ انا وياها انا وياها والوالد وخويا. ومن بعد انا درت داري بوحدي، حيت جبت راجلي صافي درت داري بوحدي، عزلت حيت جبت الراجل ديالي صافي درت داري بوحدي انايا. ومن بعد خدمات واحد الشهر صافي ما عجبهاش الحال، حبست الخدمة. وانا حامله ديك الساعة باش يلاه جبت راجلي وحامله، صافي جاني الوحم، كرهت الخدمة ديالتي مع الوحم حيت خدامه في la pâtisserie la boulangerie، وجاني الوحم ما بقيت كاع حملت الخدمة ديك الايامات الاولى ديال الوحم وحبست. نهار حبست الخدمة صافي هي ضربت مع راجلها في البلاد، ما بقات بغاتو، ما عرفتش مشاكل داروا شي مشاكل بيناتهم، وناضت كتخونو في هنايا. واحد النهار بالليل حتى كيصوني عليا خويا، كنت ناعسه 2 ديال الصباح وخويا كيصوني عليا وسميتو، وخويا كيصوني عليا مع 2، قال لي واش قلتي لختي تجيب لك شي حاجة؟ قلت ليها لا. قلت لها ناعسه، قلت لها فيقتيني، قلت لها تخلعتك من الوالد اللي مريض ولا شي حاجة؟ قال لي لا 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 لا. قال لي حيت خرجت دابا هذه 3 ايام كدير هكا كتخرج وكيهزها شي واحد في الطوموبيل. قال لي واش صاحبتها؟ قلت ليه شوف صحاباتها كاع كنعرفهم كاملين، حتى وحده فيهم ما عندهاش طوموبيل زعما. قلت ليه c'est pas possible. قلت ليه شوف راقب ليا شكون شناهي داك النوع ديال الطوموبيل وشكون هذاك ولا شكون هذيك. قال لي صافي واخا. الغد ليه نفس المشكل، ملي خرج صونع ليا خويا قال لي راه خرجت عاوتاني بالليل، حيت دابا كتعشيهم حتى كيمشيو ينعسو هي كتخرج بالليل عاوتاني. صافي. خوك صغر منكم ولا كبر منكم؟ صغر منا خونا، صغر منا. كملي. صافي تا قلت ليه تاكد ليا ديك الطوموبيل شكون هي. قال لي صافي واخا. شافها قال لي راه هذاك ولد جيراننا. قلت ليه او. قال لي هذاك راه ولد جيراننا. صافي قلت ليه وعرفتي شنو، ما تقول لي حتى حاجة. هي مزوجه في المغرب وكتطلع راجلها. ما دبزت معاه وصافي وخلات داكشي، ما طلعت حتى حاجة. يعني ما مزوجه ما والو. مزوجه وصافي ما بقاش متفاهمين بيناتهم، ومازال ما حطت، مازال ما طلقوا، مازال ما طلقوش. كتدبر على راسها. كملي. كتدبر على راسها اييه. ومن بعد صافي قلت لخويا وعرفتي شنو، ما دير حتى حاجة، غنهضر مع اختي الكبيرة اللي في البلاد، غنهضر مع اختي الكبيرة اللي في البلاد، هي الكبيرة فينا كاع، باش ما نتسرعوش نديرو شي حاجة اللي ماشي حتى لهي. قال لي صافي واخا. هضرت مع اختي قالت لينا دوي معاها، ما تخليوش زعما المشكل تيزيد يكبر، ديروا ليها عقلها وزعما ودوي معاها. الغد ليه ثاني نفس المشكل، حطات ال sac poubelle حاشا قدام الباب، قالت لك بغات تهبطو باش ترمي الزبل من هاني تخرج تمشي. صافي غوت عليها خويا، قال ليها شوفي راني عارفك اش كديري، غترجعي من لور من هادشي اللي كديري ولا غندير فيك شي حاجة اللي ما غيعجبك حال. هذا خوك؟ خويا الصغير. وانا ما كنتش. لا اخوك عاد ولا راجل من اللي ركبها المرة الاولى والثانية والثالثة ما كانش راجل. لا قلت ليه تاكد ليا ياك ما تكون شي بنيه زعما وحنا نظلموها، فهمتي؟ ايه. صافي ودار فيها خويا، قالت ليه بعد مني انت ماشي سوقك، من هنا ومن هنا غنهبط الزبل. انا ما مسوقاش مادام كتركب من حدا الدار وهو شافها ثلاثة المرات ومعيط لك انت، لو كان فيه ديك النفس راه غيجري ديك الساعة ويطلع على الطوموبيل ويحبسها يشوف شكون. حيت هو عيط ليا قال لي زعما ياك ماشي شي حد في صحاباتها باش ما نظلموش، فهمتي؟ ما نظلموش. المشكل اللي عندك دابا. صافي من بعد قلت لكم بعد هوت عليها خويا المرة صافي الاخرى مشات، قال لها حطي داك الزبل انا نهبطو، حيد ليها السوار ديال الدار، هبط الزبل وسد الدار. قلت ليه صافي غدا الصباح غندوز للدار. قال لي قولي لي راه قالت لي كاين عندها واحد ال rendez-vous. قلت ليه حكا راه عندها واحد ال rendez-vous، وال rendez-vous راه ديال بابا انا اللي خديته، عندها خص ضروري ديك الوراق تقادهم، انا ما نقدرش نخرج، انا ما نقدرش نمشي. قلت لي ضروري ديك الوراق تقادهم. قلت لي عطيها السوارت باش تخرج. عطى ليها السوارت، مشات مع الوالد، صوبت دارت دوزات ال rendez-vous، دخلت بالزربه، هزات حطت الوراق، المهم خرجت سالت ال rendez-vous، دخلت بالزربه وحطت دوك الوراق، هزات شي حوايج وخرجت. صافي خرجت من الدار. ملي خرجت من الدار حتى العشية مع ديك 6 العشية عيط علي خويا قال لي شوفي اجي راه ما جاتش، راه ملي سالت ال rendez-vous دخلت vite fait خدات شي حاجة ومن بعد مشات. قالت لي راه الوالد راه ما كلا والو، ما طيبت حتى حاجة. قالوا لك الناس اختصري عافاك شنو هو المشكل؟ قلت لها صافي واش الغدا ما تغدا، صافي واخا غنختصر لك. المهم جات في العشية في الليل غوت عليها، قال لها فين خرجتي، علاش كديري هاد الفعيل هادو، علاش تخرجي مع الرجال وانت مزوجه، كون مزوجه نقولوها من هنا ومن هنا. وصافي ملي خرجت حيت ما كنعرفش نعاود كنطول في الهضرة فاش كنعاود. لا بحال ديك تغدا با ولا تعشى با، حنا قولي لنا غير شنو طرا. صافي واخا قلت لك ايوا صافي الغد ليه صافي ضربت الغد ليه مشات ضربها زعما ضربها، غوت عليها وضربها. الغد ليه جالسة كاع في البيت الليل كامل، فاش جالسة في الليل كامل الغد ليه صبحت ما دارت حتى حاجة. قلت ليها دخلت مشيت انا للدار، قلت ليها نوضي شقي لك شي شقيه، واش ما كاين ما يدار؟ قلت ليها انا قلت لها واش ما كاين ما يدار، هي عمرها ما عرفت كاع باش عمرت راسها. صافي وفاش ساليت زعما الشقا وداكشي اللي قد عليه نديرو، ساليت الشقا، الوالد خرج للجامع، ها البوليس كيدقوا علينا في الدار. جابت لينا البوليس قالت لهم راه خويا راه ضربني، قالت لهم راه خويا راه ضربني، وخرج خويا كيعاير معاهم ويضرب في البوليس. وانا كنبقيت كنشدو وعيط على راجلي، جاب ديك الساعة كيجري، خرج ديك الساعة كيجري، جا قال لي شنو طرا؟ قلت له راه جابت لينا البوليس من هنا ومن هنا. قال لي البوليس علاش اش من المشكل؟ قلت ليه راه كتخون راجلها. قالت لي قال لي معليش عادي ياك هي ماجي. في اوروبا ما تقوليش له شوفي باش نشرح لك، في اوروبا واخا تكوني ساكنة كيفاش ما سمعتش؟ في اوروبا واخا تكوني كنسمعك دابا، في اوروبا واخا تكوني ساكنة في هاد الدار وراجلك كيطلع الفوق عند وحده اخرى ما كيديوهمش فساد، عندهم عادي هادشي. هذاك الشيء اللي قال لي. ومن بعد جا واحد البوليسي عربي، ناض خويا قال ليه واش انت، قال لي واش انت واش نهار تبغي تشوف اختك تخرج مع شي حد واش غيبغي لك خاطرك؟ قال ليه هو صافي calme-toi زعما راه هادشي زعما راه نشوف واحد نلقاو الحل لهادشي. قال ليه لا، بقى اللي شدها في الدار كيخبطها البوليس، اللي شدها في الدار كيخبطها البوليس. قلت لي قال لي خصنا نخرجوها من الدار. قلت ليه لا، خصك تيجي الوالد هو اللي يعطي l'autorisation. قال لي لا هي في خطر ما نقدرش نخلوها هنا في الدار. في المغرب امك فين هي؟ الله يرحمها. قلت ليها امين. قلت ليهم واخا يجيو الوالد، قال لي حنا واش ما نقدروش نتسناو قدام الدار حتى يرجع الوالد ديالك من الجامع، من هنا ومن هنا. قلت لها ياك بغيتي غتخرجي؟ قلت لها صافي سيري خرجي. قلت لها خرجي، قلت لها اللي بغيتي، قلت لها سيري الله يعاون. باغا تخرج تخرج. قلت لها صافي بغيتي تخرجي، قلت لها سيري الله يعاون. صافي خرجت من داك النهار. انا ما قلت الوالد، ما قلت ليه حتى حاجة حيت فيه la tension، خاف عليه يطيح ليا ولا شي حاجة، ما قلت ليه والو. يقول لي فين هي اختك؟ كنقول ليه مشات عند صاحبتها. فين هي اختك؟ مشات لقات شي خدمة، راه بعدات مش لقات شي خدمة. فين هي اختك؟ كنقول ليه خدمات مشات. صافي هادشي اللي كنقول ليه، زعما ما بغيتش نقول ليه حتى حاجة. صافي تسنيت عييت شهر وانا جعل صعيب عليا الحال. صافي رحلت الوالد، جبتو قربتو لحدايا. ملي قربت الوالد لحدايا صافي رجعت للخدمة كنخدم. جا رمضان دوزت واحد التكرفيصه، صراحة دزت علي واحد التكرفيصه خايبة بزاف، mais الحمد لله على كل حال. حتى نهار غنولد، ولدت بنتي كاع ما جات، وقالوها لي صحاباتي راه باللي راني ولدت، ما لقيت حتى واحد حدايا من غير راجلي وجوج صحاباتي اللي كنعرفهم زعما هما اللي لقيت حدايا. نظفوا ليا الدار، جمعوا ليا الدار، يديو ليا الماكلة للسبيطار. حتى خرجت وساليت. نهار خرجت من السبيطار كيقول ليها صحاباتي اجي طلي على اختك راهي ولدات. لا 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 انا ما نقدرش نجي، ما نقدرش نجي، اجي شوفي باك راه كيسول فيك. لا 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 انا ما نقدرش، انا ديما خدامه ما نقدرش نجي. صافي خليتها من تما، مشات تا ولدت بشي شهرين وعاد جات ديك الساعة وحامله بهذاك. جات ديك الساعة قالت لك راه بغيت جيت نشوفكم ونبارك لك. قلت ليه واخا ما خرجت. كيفاش حامله بهذاك؟ كيفاش حامله بهذاك؟ حامله بداك الراجل، الراجل اللي ساكن حدانا، حامله معاه. حامله منه وباقا ما مطلقاش في المغرب، باقا ما مطلقاش. يصيفطها فساد راجلها. قلت ليها جات جابت ال cadeau للدريه، قلت لها جلسي تعشي. لا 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 ما نقدرش غنمشي. جلست même pas ساعة ومشات. انت شتيها حامله ولا لا؟ ما شفتهاش، لا ما شفتهاش. يلا غنكتشف ديك الساعة. وكانت كل مرة كتجي خطيبتك كتجي وتمشي، كتجي وتمشي، وانا قلت في راسي طن غبرت هادي حتى غبرت وعاد جات لينا خطيبتي كل مرة. قلت لا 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 شي حاجة في راسها. ومن بعد كنت انا خارجه انا والراجل، قالت لي فين؟ قلت لها راني برا. قالت لي حيت كنجي كندق للدار ما لقيتكش. قلت لها خرجت لبرا. قالت لي فين بلاصة، فين بلاصة في برا نجي عندك دابا؟ قلت لها انا في واحد البلاصة فين كاينه. جات عندي قالت لي بغيت نقول لك واحد الحاجة، صافي راه جبت هذا، بغينا نتزوجوا. قلت ليه؟ والراجل الاول قالت لي صافي هذاك طلقت منه فضيت معاه. قلت لها OK درتي ليها؟ قال لي صافي. قالت لي صافي هذاك راه طلقت منه. قلت لها صافي واخا الله يجيب. كذا طلقات في المغرب، لان الا مشات هبطات مع ولدها راه يهزوها فساد في المغرب وتدخل الحبس. انا بغيتها ليها ما نكذبش. راه طرات الوحدة، قالت لي خالتي الدريسيه طلقني الراجل في الخارج وجرى عليا. قالت لي وملي مشيت للمغرب حامله ومجوجه براجل اخر، قالت لي شدوني، قالت لي شدوني في المغرب بالفساد. اقسم بالله دريات عيطات ليا وحده قالت لي جرى عليا راجل في الخارج وخرجني ومشى عند البوليس وقال لهم راه خرجتها راه ما بقاتش مرتي. قالت لي ومشيت تزوجت زواج الفاتحة مع واحد زواج اسلامي. قالت لي وملي حملت مشيت للمغرب، قالت لي شدوني فساد. قلت لك صافي بقات كتجي خطيبتي كل مرة كتجي وتمشي. قالت لي هذا صافي راه بغيت نتزوج منه. قلت لها صافي طلقتي؟ قالت لي طلقت. قلت لها شوفي ماشي انا اللي غنزوجك، ماشي انا غنطلقك. قلت لها سيري عند با اللي ولدك ماشي انا. قالت لي وفين هو؟ قلت لها سيري راه هو في الدار. مشات جات لعندو، قالت لي وغدا في العشية غندوز عندك. قلت لها صافي جي. جات غير حضي معاها لا تنزل المغرب راه خصها تفضي حريرتها مع الراجل. لا ما توقعيش فيها، انا درت لي عقد في حياتي ما نكذبش عليك. صافي نيشان جري راسك، خليها منها راسها، هي عارفه شنو كدير. اللي درت انايا صراحة قلت لك، ولكن ما تهمنيش ليها الحبس وعذريها، غتكون طلقات من الاخر وما تفاهموش وكتقلب على راسها زعما بغات تتزوج. عاوني اختك تتزوج ولكن تمشي تفضي امورها في المغرب راه غيشدوها فاسد. كاع ما كتهضرش معايا، كانت غتدخلني حتى انا للحبس، كانت غترفع عليا المراهقة صعيبة، كانت غترفع من عام. قلت لك صافي. وجات هي وطفلتها. شحال عندها من عام؟ تكون عندها دابا 24 عام بحال هكا. بدات المراهقة، باقا صغيرة، باقا صغيرة، ماشي عندها شخصية قوية، باقا صغيرة، جاتها المراهقة مجهده. راه فرق ما بين المراهقة تجيك مجهده والشخصية قوية. راه كيكون شي واحد عنده شخصية ضعيفة وملي كتجي المراهقة كيوليو فيه 10، ولكن une fois كدوز فترة المراهقة كيولي كما كان. فترة المراهقة كتجيك صعيبة، ما كتعنيش بان عندك شخصية قوية حتى علاقة. باقا طايشه وباقا جات المراهقة مع هذا السيد. شكرا جزيلا princesse. مازال ما ساليت صافي. واخا بنتي. قلت لك صافي. ونهار الغد ليه جات لعند الوالد، قالت لي راه بغيت نتزوج بهذا، وانا تلحيت لها في الطريق، قلت لها شوفي الا بغيتي تزوجي بهذاك جيبي لي العقد ديال، جيبي لي الورقة ديال الطلاق عاد نوافقوا لك، حنا ما غاديش نشهدوا على الزور. كيقول ليها الوالد بصح جيبي الورقة ديال الاخر ديال الطلاق. راه خصها ضروري تطلق قبل لا تولد، راه خصها الورقة ديال الطلاق. منا عندي كاينه. قلت لها فين هي، جيبيها لينا نشوفوها. مشى راجلي قلب على راجلها حتى لقى مرتو، وصونا لي عيط ليه قال ليه قول لي واش بصح طلقتو، قال ليه لا ما طلقنا ما حتى حاجة، راه كتكذب صافي. وانا قلت للراجل خوي هاد السوق هذا، مشيت ديت الدار على با باش ما تبقاش ندير لينا شي حاجة ولا شي حاجة تصيفطنا كاملين باش زعما حنا شاهدين الزور، فهمتي؟ فهمتك. سديت الدار على الوالد، خرجت جات كدق وكتبقى تصيفط ميساجات للراجل، قالت لي شوف اجي انت والوالد راه بغيت ندير الفاتحة انا والراجل، ما تقولهاش. الدريات اللي كيقولوا ما تقاطعينيش عافاك princesse، اللي كتقولوا واش عندك شي حاجة من غير هادشي مع اختك، راه ما ترضايش اختك تكون مجوجه في المغرب ودايره كاغيط وباقا ما مجوجاش ونايضه حامله مع واحد اخر، راه ضد الدين، ضد الاسلام، ضد بزاف ديال الحوايج. فركتي سالي مع هذاك اللي في المغرب ولا باغا تحملي حملي، راه بصح اللي قالت ما خصناش نشهدوا الزور. واش الدريه باقا مجوجه بكاغيطه في المغرب ونوضوا حنايا نقراو الفاتحة مع واحد اخر؟ هذا راه سميتو شنو؟ هذا سميتو، هذا راه سميتو الشهادة ديال الزور. الدريه باقا ما جايباش، راه ضد الشريعة وضد الدين. الدريه باقا ما جايباش الطلاق ديالها ونوضوا حنايا نشهدوا لها على زواج اخر. لا، قلت ليه صافي، قلت ليه مشات كتصيفط لراجلي الميساجات وانا كنقرا الميساجات، قال لي شوف اش كتقول لي، قال لي قالت لي زعما باش تشهد زعما هي من طرف ديال الوالد وراجلي يشهدوا ليها بلي راهم مزوجينها. قلت ليه وتمشي، قال لي الله ينجيني نمشي نشهد ليها في الزور. صافي مشات ضربت زويجه ما نعرفاش دارت، ولكن 100% دايرة الاخر، دايرة ديال الفاتحة جابت الفقيه ولا ما نعرف. وناض كتحط لينا تصاور في الانستغرام مع هذاك كاع، والاخر مازال ما طلقتش منه، وجا حارق لهنايا. وحمد الله جا حارق باش يلقى معاه، جا حارق لهنايا. ولحد الان كيطلبها ويزاوى، كيقول لي عطيني غير طلاقي، ما بغيت منك حتى حاجة، عطيني غير اتساع. وباقيه مجرجراه مسكين، وبقى فيا جا عندنا للدار. بالله وما عطاتو طلاقو، الا مشى ترجع المغرب كيغرقها. ولقاتو ولد الناس، صراحة ما نكذبش عليك. قال ليها شوف شحال من خطره كيعيط على راجلي كيقول لها قول لاخت المراة تهضر معاها باش تعطيني طلاقي، انا بغيت نمشي في حالاتي، بغيت ندير حياتي انا. ماشي راه عندها الزهر وكنبقى في المغرب والله تيدخلها في الحبس. بغيت عليها ما نكذبش عليك باش نمشي نتعلم. ما تبقايش تقولي بغيت عليها راه اختك، انت ما رضيتيش دير هادشي كله. ما رضيتش صراحة، ما رضيتش. قلت لك صافي. ملي جا كيبقى وكيقول ليها راجلي شوف راه قطعات معاها، راه ما كتهضر معاها ما حتى حاجة، راه دارت ليها شي مشاكل، حيت كانت تلاقات معايا في واحد ال rendez-vous انا وياها، وبقات كتعايرني. صافي درت انا بحال ما سمعتها، كنقول لها الله ما ياخذ فيك الحق. صافي وانا مشيت، بقات كتعايرني من هنا ومن هنا. صافي من تما بقيت قطعت معاها اللغة كاع، ما كنهضر معاها. ديما الوالد كيسولني فينا هي، كنقول لها ما عرفتش. قالت لي واش كتجي تسول فيا؟ قلت لها ما عرفتش انايا. قالت لي ما كتهضر معايا ما نهضر معاها. ما صافي ما قلت والو الوالد. والناس كيشوفوها هنايا، حيت الناس كيعرفوني بزاف هنايا، الناس كيشوفوني حيت ساكنة في البلاصة وخدامه فيها ومعروفة في ديك البلاصة فاش كنخدم، حيت كنبيع ونشري تما كنبيع، وكيعرفوني. كيقول لي اختك صافي حملات، كنقول لهم حملات ولدات، صافي كنقول لهم ولدات. وفاش ولدات تويميه جوج بنات، كنقول لهم هي اختي ولدات. وصافي ملي كيشوفونا ما بقاتش العلاقة كي بيناتنا كما قبل، حيت كنا كنخرجوا بجوجات كندخلوا بجوجات من هنا. صافي princesse اختارت حياتها تمشي تطلقي لعنها تطلق، وبغات تتزوج بلا ما طلبي لها لا الحبس لا والو، كتبقى اختك. شكرا جزيلا. الدريات راه عندي ال connexion ضعيفة، راه عندي مشكل. الدريات عندي مشكل كبير في في الانترنت. نهار اللي دخلته واقيلا ما عطيتش ليهم انا ال compte ديالي وداك الشيء، فاش كيجي الشهر ما كنعرفش فين نخلص، عندي مشكل في الانترنت. انصاف مرحبا بك بنتي. السلام عليكم خالتو، كيف كاينه؟ لاباس عليك؟ عندي مشكل في الانترنت ما عرفتش مالو. المهم انا ما عنديش شي مشكل. انا كتبت لك في الخاص. المهم دابا شي جوج سيمانات بغينا النمرة ديال هذا ديال الخطاف الا كان ممكن. خليت لك ال message ولكن ربما تكون، المهم راه كاين مشغولة، راه الله يحسن العوان، الله يرحم لك الوالدين الا كان ممكن. كتبيها ونعطيها لك الا عندي. غنعطيك ديال زهير، هو اللي غيديني نيت، غنعيط له باش يديني. شكرا جزيلا. واخا. كتبي لي، كتبيها لي، ماشي كتبي لي النمرة ديال الخطاف. واخا. مزيان كيمشي ليا. انا كنوقف بزاف ما عرفتش علاش، انا كنوقف بزاف ما عرفتش علاش. المشروع ديالو نهار اللي وقف على رجيلاتو تخالفنا في ديك الفلوس اللي جمعناها، تخالفنا فيها. هو كيقول لك ديالي، قلت لي ولكن انا راني عام ونص وانا مخليه وليداتي، مخليه السيدة كتقابلهم ليا وعاطيك وقتي وداك الشيء وخدامه معاك بحالي بحالك. يعني الخدمة اللي كان كيدير هو كنت كنديرها حتى انايا، كنخدموا 8 ولا 10 ساعات في النهار. ايوا شنو بغيتي يا ولدي؟ ياك بعدا ما تعرفش الذهب راه عندنا الحساسية. ايوا السيد قال لك لا الذهب ما تهضريش لي انا في كراتي، ما غنهضرش على الذهب، ما تهضريش اختي على الذهب، بعدي مني. قلت لك اخالتي النهار اللي جمعنا داك الفليسات قلت لي شوف ولد الناس، حنا هاد الفليسات انا ما بغيت حتى شي حاجة، اهم حاجة اننا نشريو الدويره ديالتنا باش ما نبقاوش نخلصوا الكرا هادي. هذا هو بقى كيضحك ديك الساعات، انا ديك الضحكة ما فهمتهاش، عاد فهمتها من بعد ملي وقع المشكل. المهم مشينا المغرب، قال لك خوها لاله خاصو طوموبيل، شرا الطوموبيل لخوه ب 10 مليون. يعني داكشي داك الفلوس اللي حنا جمعنا عام ونص ولا عامين مشى شرا بها الطوموبيل. قالك حكا ما حكا خويا خصو يمشي للخدمة، مرت خويا وهادي وامي ولا بغات شي بلاصة تمشي شي بلاصة، بركة فلوس الكرا الطوموبيلات وفلوس الطاكسيات. ايوا هذيك ماشي مشكل، قلنا ماشي مشكل. المهم دابا هادي السنين، حنا دابا 10 سنين وحنا مجوجين ما درنا حتى شي حاجة، ساكنين في دار الكرا الحمد لله، عندي جوج وليدات. ولكن لقيت راسي انا دابا عندي 30 عام، بغيت ندير شي مشروع ديالي. انهم ما عرفتش انا دابا اصلا كنمر واحد المشاكل نفسية، راه كنمشي عند شنو دولة قلتي لي الطاليان، كنمشي عند ال psychologue، راني يلاه بديت يلاه شي 4 ولا 5 د الحصص راني تقريبا. لا يانا نعم لا يانا غنشرح لك شي حوايج. هو كيبقاو فيه خوتو، راه هاد انا في ال privé كيعيطوا لي بزاف ديال البنات عندهم les mêmes problèmes que toi، كيتشاكاو بان الراجل كيتهلا في مو وخواتاتو وخوه يزيدو، هذا c'est un grand problème. يعني ليالي ليانا حاولي ما امكن راجلك يقدر يعطيك انت حقك ووالدي حقه. بحال دابا مثال كيصرف، ياك كيصرف في الدار، كيخلص الكرا المال الويفي الدار كذا، هادي un certain jour غادي يعرف بانه راه كيدير للناس اخرين وما كيديرش لراسو. وما تنسيش بانك انتيا مزيوده في الطاليان، هو عاد جا مشدك، انتي باغا ديري وكتفكري ديري، هو باغي يدير لفاميلتو. ولكن في راسك مرت خوه هذه اللي تا هي يعني هي اصلا عايشه grâce à nous، يعني ماشي بخدمة راجلها. هي كتقول الخدمة د راجلها ما كتكفيش. المهم داكشي الله اعلم. هي قالت لي راجلك كام، وقالت لي سمحي لي نقولها لك، قالت لي شتي انا راجلي كو كان في الطاليان ولا كان في اوروبا اقسم لك بالله، قالت لي ما نخليه يعطي 100 اورو حتى شي واحد. قالت لي راجلك كامبو، قالت لي واخا هو عاوننا ودار لنا الدار ودار لنا الطوموبيل ولكن كامبو. قوليها له غير بالفن ماشي بالمدابسه. قولوا راه مرت خوك قالت لي راجلك كامبو. لا ما نقدرش نقول ليه بحال هكا. لا وغتسمى انت اللي خايبة. هي مرت خوه قالت لك واخا عاونا راجلك كامبو، انا كنت في اوروبا والله بالعكس نقولها له خوك راه قالت لي بان كانت كامبو لان راجلها وكان حاجة وحده يقدر يوفق بيناتكم، يعاون خوه يعاون امه يعاون فاميلته طاسيلته يعاون بالغدايد يعاون فاميلته، ولكن au même temps يوفق. بحال دابا يعطيك انت واحد la somme d'argent اللي تقدري تجمعيها وديري علاش ترجعي. ما كيعطينيش. انا خرجت نخدم، خرجت انا راه قارية هنا وكابره هنا. المشكلة قلت لك راه قبيلة قلت لك عندي ولد عنده طيف توحد. المشكلة انني 3 المرات في السيمانة خاصني نديه ال centre كيدير الحصص ديالو. ما نقدرش انني نمشي نخدم واحد الخدمة اللي غادي يخدموني من نهار، كش غنقول لهم غادي نخدم غير الخميس والجمعة، غيقولوا لي لا. ما بين ولدك اللي فيه طيف توحد وولدك الاخر شحال كتشدي مثلا والده جوج، نقولوا حنا شحال كتشدي 600 الاورو 700، نقولوا 600، انا راه كنخسر اكثر منها. بلاتي لا انا غير نجيك غير بشوية، نقولوا 600 الاورو 700 واخا. وغادي ديري واحد السويعات ديال limpieza ديال ما كيخلينيش نخدم، ما كيخلينيش. يلاه جلسني، كنت كنمشي ننظف الديور ديال الناس، قال لي جلسي، قال لي واش انت محتاجه ولا ساكنة في الزنقة؟ قلت لي يا ولد الناس راه ما كتعطينيش اصلا، انا راه كتقولي لي 600، انا راه كنكسي راسي بوحدي، الا خصاتني شي حاجة لا تشهيت شي حاجة هو راه كيعطيني فلوس كما قلتي انت، الكرا والماء والضو اللي اصلا ما كيجيش غالي والفلوس باش ناكلو وصافي. ولكن بغيت نتكسى، بغيت صباط، بغيت سبرديله، ولدي بغى لعبه ولا شي حاجة، راه كنخسر من ديك الفلوس، راه كنفوت ديك الفلوس اللي كنشدها. راه ماشي هذا هو المشكل. ملي كنقول يعني كتقولي في ديك 700 الاورو اللي كتشدي ما بين ولدك اللي مريض وولدك الاخر، هي باش كتكسي راسك وتكسي ولادك وكل شيء. ولا الا قدرت شي مبلغ صغير راني كنجمعو. داكشي علاش جيت انا قلت لك باغية ندير مشروع، ولكن خايفة. شوفي ليانا، انا بنتي ليا لاله ومولاتي، انا بنتي ما تبقايش تصوتي بزاف، راكي معصبة على بك عسيد ربي ديري بحالي. انا مشيت البارح للطبيب كيقول لي شنو هو ال motivo باش وصلتي لهاد الحالة. القلب ديالي كان كيزدخ يخرج من بلاصتو، كنشدو بيدي. انا راه جاني panic attack، راه جات l'angoisse، انا panic attack، انا crises d'angoisse جاوني البارح. القلب ديالي كيزدح من والبارح، انا بالليل من والبارح بالليل ملي لقيت جات الطاليانيه فيها الحبس وفيها الحبس وفيها denunce، هذيك les crises هكا les crises d'attaque، ما نعستش الليل كامل. والبارح نعست حتى 5 الصباح. اليوم عواله اليوم نمشي نخدم واحد 8 ديال السوايع، عيطت لهم قلت لهم ما جاياش البارح. انا كل نهار كنتفرج فيك ولكن ما شفتش البارح في الليل، انا كنت معاك كنت تفرجت لك. اليوم ما مشيتش للخدمة، اليوم ما مشيتش، كانوا عندي 7 السوايع ولا 8 ديال الخدمة والله ما مشيت. صيفط لهم message قلت لهم ما جاياش، وهما عارفيني ما جاياش غير الحد، انا قلت لهم ما جاية لا سبت لا حد، والله ما مشيت نخدم. المهم الله يا رب، حيت البارح نعست مع 5 الصباح، جيت من السبيطار حتى 3 الصباح ولا 4 عاد طلقوني. المهم شكوى لله لغير الله ما دل، انا كنشكي الله حالي، حتى انا شداني دعيو معايا. المهم ليانا انت باينة ليا تبارك الله ما شاء الله كتعرفي تمشي طريقك. الا جمعتي غير 300 euros par mois، الا جمعتيها 300 الاورو شهريا، انت مع وليداتك وضحكه ولعبه، وخليه هو غيجي un certain jour غيعرف بانه ما دار والو. ما نقولوش كنجمع، نجمع 300 الاورو شهريا نحطها في البنكه، ولو نتجيف ما نهزاش، ولو نتجيف ما نهزاش. 300 الاورو نحطها شهريا في la banque، هذيك 300 الاورو avec le temps نعطيك 10 سنين اخرى غتلقايها واحد 30 المليون، غديري دارك وغديري كلشي، هو غيلقى راسو ما داير والو. اما باش نوض نخدم وولدي مريض فيه طيف توحد وولدي الاخر باقي صغير، ما نوضش. ولكن خالتي راه غير 6 سنين صافي ما غادي يبقاو يعطيوني حتى شي حاجة، حيت ملي كيديروا الدراري 18 عام حنايا باقي حنايا حتى حاجة ما مضمونه. الا جمعتي غير ديك 300 اورو ولا 400 لمدة 6 سنين راه الخير والبركة، تشري واحد البرطمه في سميتك. السلام الماسة. السلام خالتي دريسيه، لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. انا غادي نحكي لكم القصة ديالي، ونتمنى البنات ينصحوني، ونتمنى منك خالتي الدريسيه كما قالت البنت اللي قبلي. مالك في الاخر والو، بداي السلام عليكم، بداي المشكل يقولوا لي. انا خالتي الدريسيه نبدا من الاول ولا نبدا لك من الاول؟ انا خالتي الدريسيه بوحدي عند والديا، ماشي رحت. غنحاول نلخص لك. انا بوحدي عند والديا، ما عنديش الخوت، يعني الوالدة كانوا كيموتوا ليها، ولكن كان عندي واحد فاش كنت صغيرة كان بان كبير على l'âge ديالي، يعني فاش بداو يجيو هكا الخطابة ولا شي حاجة بديت à l'âge de 12 ans، 12 عام، يعني بالتعربيت فاخره هي هذيك. وعطاني بلاتي غير سؤال، واش فاخره ولا عرباتك امك وقزمات ليك وما عرفتيش شحال؟ لا خالتي الدريسيه انا طويلة تبارك الله، طويلة. لا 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 والداني 12 عام غيخطبوك الناس، واش مربياك ولا عم قزماليك؟ لا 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 الوالدة ديالي راني عكزموليك 12 عام جاتني غريبة تخطب البنت في 12 واخا تكون ماشي عام اخرى في 12 عام، ومن 12 عام حتى درت 14 عام، وكل مرة كيجي شي واحد الوالد الله يرحمه كان باقي صحيح نقولوا لا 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 مكثرتها كعارفه حنا. المهم غادي نقول لك انا الجهة ديالنا من الشرق، يعني عندنا البنت. انا عرفتك شرقية من الاول، عرفتك وجديه ولا بركانيه ولا هي هذيك. الا جاو خطبوك شحال من مرة وقلتي لا غادي يبقاو يهضروا فيك، غادي تولي ما مزياناش فيك شي عيب، راكي باغية تغطيه شي حاجة ماشي هي هذيك. على 12 عام يقولوا فيك العيب؟ 12 عام؟ لا من 12 عام حتى درت 14 سنة. ايوا 14 سنة تخطبت في 14 صافي. المهم والله الا الدريه تخطبت على 14 كنت في quatrième. اول خطوبه ليا ما تخطبتش، ما درناش الخطوبة. اول عريس جاني كنت عندي 14 عام، كنت في quatrième. كملي. بحكم انا كما قلت لك ما عنديش خوتي، الوالدة كانت تخاف عليا بزاف، يعني نخرج تحضيني، واخا ما كنت ندير والو الحمد لله، ما عمرني جبت لها شي حاجة ماشي هي هذيك ولا شي حاجة. وكان بغاني واحد ولد جيراننا للجيران وهذا، قالوا الوالدة عندك غير ديك البنت ما تعطيهالوش، السيد ما كيخدمش خدمة حلاليه وهذا وهذا وهذا. الوالدة قالت لا. صافي سيمانه مور داك المشكل اللي صرا مشيت حضرت لواحد العرس، شافني واحد السيد في هذاك العرس، كان عنده le retour لفرنسا الغد ليه، يعني خرجوا من دار العرس جاو خطبوني انا، حيت العرس فين كان العرس كان قابل دار جده. صافي تخطبت مع داك الانسان، ما نكذبش عليك خالتي الدريسيه ما بغيتوش، ما كنتش باغياه، ولكن صافي الوالدة فاش قالت لك ناس ملاح ودين يعني كنعرفوهم وهذا وهذا وهذا. انت عندك 14 عام، انت عندك 14 عام، شنو هاد ما باغياش؟ ما بغيتوش خالتي الدريسيه، ما كنت انا باغية نقرا، ما نعرفش خالتي الدريسيه، انا كنت نقرا اصلا، كنت كنقرا يعني كنت باغية نكمل قرايتي، ولكن الظروف ما مشاتش معايا كما انا كنت باغية. الظروف ديالي، الحالة العائلية ديالي ما تمشاتش معايا كيفاش انا كنت باغية. المهم صافي تخطبت مع داك الانسان، قلت راه ماشي كلشي البنات تزوجوا اللي بغا ولا هادي ولا هادي، رضيت بقضاء الله ما نكذبش عليك. صافي تزوجت معاه 15 عام درت العرس، ولكن كي جا خطبني وهذا قالوا له الوالدين، قالوا له خصك تخليها تقرا تكمل قرايتها، قال لهم انا ما عنديش مشكل تكمل قرايتها، ما كان حتى شي مشكل. ملي كانت عندك انت 14 هو شحال عنده؟ 20. باقي صغير حتى هو. حتى هو صغير، واه حتى هو كان صغير. صافي تزوجت معاه، بقيت في دارنا حيت هو العائلة ديالو كاع كانوا في فرنسا، بقيت في دارنا. فاش سمحوا لي راه نهضر ضربني البرد، يعني نهضر بني. لا لا خذي راحتك بنتي. بقيت في دارنا حتى خرجوا لي الورق ديالي، جيت لفرنسا في le sud. انا ما كان عندي حتى شي واحد من عائلتي، يعني كان هو وعائلته، عمامو عماتو كلشي la famille ديالو كانوا هنايا. ما نكذبش عليك خالتي الدريسيه، كانوا عنده واحد عمامو الله يعمرها دار، خوتو ما نفضلهمش عليك، يعني عائلة ما شاء الله، واحد شيخي ما شاء الله. غير عجوزتي جبتي لها ضره ماشي عروسه، المشكلة ديالها ما تبينش. غير سؤال، ملي رحتي عشتي مع مو باه؟ لا ما عشتش معاهم في دار وحده، ولكن عشنا جيران، يعني كنت نخدم الصوالح في داري واخا كنت صغيرة، كنت نخدم الصوالح في داري ونخدم الصوالح في داري. قالوا لك الناس كيفاش درتي الكاغيط وانت قاصر؟ درتو بالوكالة. اصلا ما حضرتلوش الناس اللي بغاو يعرفوا كيفاش درت الكاغيط، حيت الوالد ديالي في ديك الوقيته ديال الخطوبة دار accident، دار accident، donc تزوجت عن طريق الوكالة اللي الوالد الله يرحمه وكل عمي هكا باش قبلوا لي بالشهادة الطبية ديال الوالد الله يرحمه، دابا توفى، باش قبلوا لي الزوجية ديالي. كملي. صافي فاش هذا قلت لك كنت جاره مع عكوزتي وهذا، جيت ما نكذبش عليك حتى الورقة ديال الضو، الورقة ما كنت نعرف والو، يعني ما نكذبش عليك خالتي كنت باغية غير ما نولدش معاه، ما كنتش باغية، بغيت واخا كنت صغيرة mais عطاني ربي شوية العقل، يعني كنت نفكر نقول له نمشي نشري هادي la pilule ولا حاجة، ما كانش عندي الحق نخرج بوحدي، ما كانش عندي، ما كنت نعرف ندير حتى شي حاجة. صافي وصلت خالتي الدريسيه، ما نكذبش عليك تخنقت. صافي الا بغيتي لفرنسا كانت عندك 18 عام. 17 عام دخلت mineure. كملي. ياك فرنسا ممنوع تجي مزوجه الا على 18 عام. لا لا لا، انا دخلت mineure، انا دخلت على l'âge de 17. صافي فاش درنا كيما قلت لك دخلت هذا، وليتي الا بغيت نمشي نشري غير الكسوة تقول لي دي معاك لوستك هادي. المهم ولات بحال اللي وليت عايشه القمع والحقره مع ديك العجوزة، لدرجة واحد النهار خالتي ما كذبش عليك انا كنت في دارنا عايشه في خير والديا عادي بحالي بحال اي بنت مغربية normal، la fille unique، يعني البنت واحدة راه جيبوه exactement. جا الشيخ الله يرحمه قال لها بنتي ديري لنا كسكسو، قلت له واخا مرحبا. جبت لها خالتي الدريسيه، جابت لي 4 ديال المطيشات كبارين حطيتهم لي، قلت لها انا على نيتي، قلت لها كنت نقول لها لا لا، حيت قالوا لي فاش تزوجي راه شيخك تقولي له سيدي وعكوزتك تقولي لها لا لا، كنت نقول لها لا لا. بلاتي عافاك المازه، الدريات ضيفوا لي فاطمة الزهراء وشكروها لي بزاف، انا مزوقه فيكم، ضيفوا لي فاطمة الزهراء، ضيفوها لي الدريات وشكروها بزاف، شكرا جزيلا فاطمة الزهراء، شكروا لي فاطمة الزهراء الدريات. كملي الماسة. قلت لها لا لا بغيتي ديري sauce tomate ولا شي حاجة، قالت لي لا، قالت لي ديريهم في كسكسو، قلت لها لا انا ما نديرش كاع هادشي في كسكسو، قالت لي والله يحسن العوان راه في داركم كان ما كانش، انت بحال ضرباتني في الصفعه، سكت هكذاك. المهم خالتي الدريسيه قدر عليا الله وحملت، وفاش عرفت راسي حامله ما نكذبش عليك ما بغيتش، حيت ما كنتش مرتاحة اصلا، ما كنتش مرتاحة استغفر الله. فاش حملت ديك الباقه طفله اصلا، انت باقا طفله وعاد جاية، هي مراة كبيرة. انا بعدا ولدي الا جاب العروسة نقول لها جاية بنيتي هاكي كندير هاكي كندير، تقدر تكون امك معلمك احسن مني ولا كطيب احسن مني، نوريك بنتي على الطريقة نعلمك الا بغيتي. ما دخلتش معاك في التفاصيل، يعني انا راه اصلا الوالدة فاش جاو خطبوني قالت لها شوفي، قالت لها راها خارجه من عند المدرسة اللي عندك ديريها بحال بنتك، قالت لها ولا عليك. finalement حتى ديك الهضرة حتى حاجة من داكشي اللي قالت ما دارتو. المهم حملت وكنت نتوحم على بزاف ديال الحوايج ما لقيتش اللي يديرهم لي، تكرفست. بلاتي كتهضري على العجوزة، الراجل ما محله من الاعراب كي كان معاه طفل بدون شخصية. برافو عليك، zéro personnalité، شخصية والو. لا علاش انا قلت لك رضيت بزواجي، لو كان هو معايا غير راجل ولقيته في كتافي والله خالتي الدريسيه ما نخرج من داري، ما غاديش نخرج بنتي على باها، واخا نصبر على كل شيء، ولكن هو ما لقيتوش في كتافي، يعني هو براسو محقور مقموع، باش نقول لك ما بغانيش بغاني، ولكن ما عندوش الشخصية ما نقدرش. حتى العمر تيلعب دور، دري عنده 20 ans ولا عنده 24 راه déjà un enfant، كيبقى بان لي انا باقي صغير. المهم خالتي الدريسيه صافي فاش قلت لك جاني داك الوحام، كنت تشهيت الحرشه، تشهيت كسكسو، تشهيت، ما لقيتش اللي يدير لي داك الشيء، ولكن الحمد لله داز الوحم على خير. في 4 شهور مشيت درت الاخر باش نعرف واش عندي بنيه ولا وليد. مشيت وفرح وعرفت بان ما عندي بنيته، وفرحانه خالتي الدريسيه عندي بنيته، فرحانة طايره بالفرحه. كنا معروضين لدار عمو، دخلت وهي تقول لي عبدره، قلت لها بنيه، حيت انا ما عنديش خوتي وخواتاتي اللي جاب الله مرحبا به، فرحت. قلت لها راه قال لي عندي بنيه، وقالت لي هكا قسما بالله خالتي الدريسيه، وسبحان الله غير هو يكره البنات وربي بدالو بهم، بحال صفعاتني. قالت لها واحد مرت حماها، قالت لها اختي، قالت لها انت باش بديتي؟ قالت لها انت بديتي ببنيه بعد ربي رزقك ديال الله تعالى بعد اصلا دافعت عليا. صافا خالتي الدريسيه ما بقاتش كتحملني، ما بقاتش تشوف فيا الشعرة. موراها الشيخ الله يرحمه جاه cancer. جا cancer وهي مع راجلها ما كانوش مفاهمين، ولكن داك السيد هذاك صرف فيا غير الخير، يعني الوحيد اللي كان يدافع عليا في ديك العائلة هو والويساتي، الكذوب على الله حرام. صافي جا داك ال cancer مسكين، بقى في السبيطار، والله خالتي الدريسيه 3 شهور ما مشات عنده لداك السبيطار. انا بتقول اللي فيا في كرشي، كنت كنوض وكنوقف وكنصيفط له مع ولدو شنو يحتاج في النهار ديالو كامل، من الفط من كل شيء. فاش جا خارج النهار اللي جا باش يخرج من السبيطار، مشى عنده خوه وراجلي. يعلم الله شنو كان بينات، يعلم الله شنو كان بيناتهم، واش كان هي خالتي الدريسيه ما تعاشرش الصراحة، راه هو كان شيخي وهي كانت عكوزتي. مشى خوه وراجل بنته وراجلي، قال له خوها السي محمد دابا فين غتمشي؟ واش غادي تمشي تجي عندي مرحبا بك، حيت راك مدابز مع مرتك وانت مريض هكا غادي غير تزيد على راسك. قال لهم لا نمشي عند بنتي. فاش وصلوا الطوموبيلات كانوا 3، مشى راجل بنته يحل الباب ديال الطوموبيل، قال له لا ماشي هذيك بنتي، ها هي بنتي جا عندي. تما كتكرهني مرة ولا تكرهني 10. قالت لي انت ديتي جوج، قالت لي انت ديتي جوج رجال ما ديتيش غير واحد. بقيت هكاك خالتي الدريسيه، بقى عندي شيخي في الدار، وقفت معاه صافي حتى درت 7 شهور، وبكثرة الخدمة ديال الدار وكل شيء حاشاك بقيت صافي بحال بقيت نزيد قبل الوقت. قال لي الطبيب والو خصك تنعسي على ظهرك. صافي داكشي اللي درت، جاو خوتو قالوا له خصك ترجع لدارك، هادي. مشى رجع لدارو، غير هو دخل لدارو هي قالت لي شوفي الا بقيتي في هاد فرنسا انا راه ما سميتيش فلانه، ما ديتهاش فيها بحال درتي معاها العكس exactement، ما ديتهاش في الهضرة ديالها. الوالدة ديالي صافطت لي كلشي بالمغرب كاع واش تحتاج النافسه، ما خلاتني محتاجه حتى لشي حاجة. زيدت خالتي الدريسيه قسما بالله الا اسبوع بنتي درت 7 انا سبعته، انا طيبته، سبعت هذيك البنيته على خير وبخير. وليت خالتي الدريسيه نشوف شي حوايج ما نكذبش عليك، وليت نحس بالغدر، وليت حاسه بهم باغيين غير يردوني للمغرب. انا كنحكي القصة باش البنات يديروا attention، كانت عندي غير la carte ديال العام. رجعني للمغرب خالتي الدريسيه، بقيت قريب 6 شهور، يعني 5 شهور وزيادة، وعندي واحد ولد خالتي. رجعتي انت وبنتك، رجعت انت وبنت. انا ب la carte ديال العام وبنتي بالجنسيه. رجعني للمغرب وبقى وعندي واحد ولد خالتي كل ما كيصوني شكون راه هنا، راه فلانه وبنتها. قال لهم هاد فلانه ماشي تزوجت؟ قلت له خالتي وراه هنايا راجلها عطاها الحرية، قال لها فوتيها لي. هضرت معاه خويا كي داير لاباس، قال لا لا لا، قال لي راه عندك la carte ديال العام، راه الا كملتي 6 شهور في المغرب ما عندكش الحق تولي لفرنسا. عارفين هذه قالوها اليوم ذاك النهار، ما خصكش ديري 6 شهور في المغرب. وانا خالتي دريسيه ما كنتش عارفاها، وما كان باقي لي والو نكمل 6 شهور. نضت قالت لي خالتي ما ديري حتى شي حاجة، هداي. عيطت له قلت له ولد الناس انا راه بغيت نجي لداري. لا غير صبري وغادي يجي العيد الكبير، غادي نهودو كاع نعيدو العيد الكبير ومن بعد غادي تطلعي معانا. سكت. قالت لي خالتي انا نهضر مع مو. هضرت خالتي مع مو، قالت لها ايوا دير راي راجلها. راجلها قال لها جلسي تجلس. صافي من بعد عرفنا بان ما كاين شي حاجة ماشي هي هذيك. عيطت له انا قلت له شوف ولد الناس يا نجي لداري. قال لي لا جيت راك مطلقه، جلسي في المغرب، اختاري الدار فين بغيتي وانا نصيفط لك الشهرية ديالك. فرنسا ما بقى فيها ما يدار. عربيت قالت له مو ما ترجعيش لفرنسا exactement. قال لي فرنسا ما بقى فيها ما يدار. قالت لي خالتي شوفي ما ديريش معاه العيب، قولي له راني لقيت الكرا. ها ساره ساره كملي. قولي له راني لقيت الكرا، وداك الشيء اللي درت قلت له راني لقيت الكرا، صيفط لي باش نخلص الكرا. صافت لها خالتي الدريسيه باش انت دوك الفلوس غتشدي بهم الطيارة وغتروحي. دوك الفلوس الطيارة الاولى نكذب عليك خالتي الدريسيه، خليت بنتي في المغرب، الطيارة الاولى جيت بها لهنا لاوروبا. فاش وصلت لمارساي عيطت له قلت له انا راني في، هو حسبو راني نكذب، قلت له راني في المطار روح ديني. قال لي قلت لك ما تجيش، قلت له دابا ما نجيش لداري ما نجيش. قال لي ما عندك فين تجي. صافي خليت عيطت لواحد الجيران ديالنا الله يكثر خيرهم، راه السيد اللي دار فيا هذا الخير راه مات الله يرحمه، مات صغير مسكين الله يرحمه. خالتي الدريسيه جاو عندي للمطار وجابوني وضيفوني عندهم، وكانت عندها واحد هذيك اخت مرت هذاك السيد كانت خدامه في la gendarmerie. عيطات له قالت له دابا هاد السيدة اللي خليتي راه خاصها تدخل لدارها. قال لها بقى كيقف. الله يرحم لك الوالدين الماصه، هاد الشهيوات ساره من الصباح وهي في المشاكل. اختي الدريسيه انا جات غلطت بزاف، وانا جات عجبها الغلط وعجبها القلده ديالها وانا مالي فيها. انا جات غلطت ارتاحت، فاش كنرتاحو كنغلاضو، ملي كيكونوا عندنا المشاكل كنتمصو. ايوا ربي يعطيها الصحة اختي ويعطيها الركابي ما شاء الله. انا جات راه ولدات ولادها راه بنتها ازمة. يا ويلي على اختي انا جات غلطت هزه لا الهم. الراجل اللي باغي ياخذها قال غلاضي عاد ناخذك. جديدة هادي اختي نجات غلاضت وانت ما كيف نجات. الصحة، برافو عليك، مرتاحة مع راساتها ومع بنياتها ومع ولدها. تبارك الله، راجل راه مهندس، الولد مهندس ما شاء الله، والدريه ما شاء الله، على اللي ما تغلطش، مرتاحة واكله باش بغات وشربه باش بغات. مالها اختي؟ عايشه تبارك الله في الفيرما في طريق مكناس، كتاكل باش بغات، داكشي عابيو، على اللي ما تغلط. جديدة هذه، هنا جات غلاضت، شنو ما تغلطش، مرتاحة. كملي الماسة. وقلت لك خالتي الدرسيه، قالت له السيدة خاصها تدخل لدارها، قال لها ما عندها فين تدخل. فاش شافها تهضر معاه بلغه القانون عرفها ماشي شي وحده اللي ساهله. صافي جيت خالتي الدريسيه دخلت لداري، دخلت انا فاش خرجت من داري والله خالتي الدريسيه الا خليتها كتشقشق بالدقه، كل حاجة في بلاصتها. هو دخل للدار، فاش دخلت انا للدار مع الليل والظلام وانا مدابزه معاه، ما ركزتش مزيان، فرشت غير واحد اللحافه هكا في الصالون نعست عليها. فاش بدا كيطلع النهار بقيت كنشوف في الريدويات والصالون حاشا كلشي معفن، كلشي مطبع. ولا مشيتي عنده للدار يا قالك ما تجيش؟ دخلت صحة، راه قلت لك عيطات له السيدة، دخلت عليه الصحة وكانوا عندي ال double ديال السوارت، غير انا ما بغيتش نخلطو ندخل، فهمتي؟ دخلت بان ليا كلشي مرون، كلشي ماشي هو هذاك، الدار موسخه، هو نقي يعني، عرفت بينما الدار ماشي هو، حيت هو نقي. البلاكار كثرت ما وسخوا الحوايج اللي كانوا في الكوزينة ولاو كيجبدوا من البلاكار ويحطوا في لافابو، فهمتي؟ صافي دخلت لبيتي، بيت النعاس ديالي ماشي بيتي، لقيت غير الكادر ديال الناموسيه، الماطله ما كايناش. حليت الماريو ما لقيتش حوايجي، ما لقيتش حوايج بنتي، لقيت الاخر الفاليزات مستفين وحده فوق وحده. البيت ديال بنتي ما لقيتش فيها الناموسيه ديالها. المهم يعني ماشي داري. en général كان كيهز الدار باش يخوي الكرا. لا وكرها ديك الوقيته كانت la crise في اسبانيا، وكانوا الناس كيطلعوا من l'Espagne، كراها لهذوك اللي كانوا كيخدموا الفلاحة، حيت انا صافي دارني ما غاديش نرجع، دارني ما غاديش نرجع. صافي ومشيت، ما نكذبش عليك خالتي، قلت له اش هاد الشيء، شنو هاد، لا وانا والله الا كنت باغي نشوف شي حاجة ما احسن، قلت له هكذا، قلت له صافي غادي نخرج. جيت نخرج خالتي ما خلانيش نخرج، حيت عرفني غادي نمشي ندير déclaration، déjà واش راه داير في الدار وداك الشيء ماشي هو هذاك، ما خلانيش نخرج. قلت له ما بغيتش تخليني نخرج، قال لي لا ما تخرجيش. انا صيفط خالتي الدريسيه، ما نكذبش عليك، صيفط message للسيدة اللي كنت عندهم، قلت لها غادي تجلسي تحت الدار شحال ما بقيت، ساعة جوج ثلاثة، المهم بقيت تحت الدار. خليته، ما نكذبش عليك خالتي الدريسيه، دخلت الطواليت، سديت عليه في الطواليت، بلعت الباب ديال برا وندردب مع الدروج. الهبطه اللي هبط لقيت السيدة كتسناني بالطوموبيل لتحت، مشيت هربت معاها، هو كيشوف فيا وانا دايرة راسي لتحت، ما شافنيش. صافي وموراها بقى ودخلوا فيها العائلة ومنا وكذا وهذا، وخاصك زعما ترجعي على وجه بنتك وهذا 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 وهذا. قلت لهم انا نرجع، ولكن نرجع بشروط، من حقي خالتي الدريسيه. وعا قلنا الشروط دابا، من حقي راه من حقك، غير قولي الشروط. يعني نمشي للمغرب، نمشي رجلي على رجلو، نرجع مع راجلي تكون عنده شخصية، ماشي اللي ما هادشي اللي بغيت، ماشي شي شروط خالتي الدريسيه، بحال كاع المراة تزوجت. كطلبي الحياة العادية ديال الراجل ومرته. والله خالتي الدريسيه ما كنت طالبه اكثر، قلب. شوفي الماسة، الشخصية ما كتطلبش، الشخصية كتكون عند بنادم، سوا عندك سوا ما عندكش، هذا هو اللي بغيت نقول. الماسة ويا هذيك رجعت خالتي الدريسيه على وجه الماسة، الشخصية ما كتطلبش، الشخصية كتكون. هو ما عندوش وما قدرش يديرها، واخا وقفت معاها خالتي الدريسيه على وجه بنتي. صافي خالتي الدريسيه رجعت لداري، ما نكذبش عليك ما كملتش الشهر، كان ما يضربنيش ولا يضربني والله خالتي الدريسيه، ورحنا في العواشر، الا راني نزيدها عليه بغيت ربي يخلصها فيا. الا هزني انا وبنتي وداني la préfecture، قال لهم هذه مرتي وهذه بنتي، وكان فيا la trace ديال الضرب في وجهي، هذه مرتي وهذه بنتي، ولكن انا بنتي بغيتها ومرتي بغيت نقلع لها الورق. على اي اساس؟ هيا انا دخلت الدريسيه السيدة اللي في la préfecture، ما غناتو ما والو، قالت له بغيت تقلع لها، قالت له بغيت تقلع لها الورق ديالك انت، داكشي ديالك، بصح ما تنساش بان راها امامو ديال وليد فرنساوي ولا بنيه فرنساويه، ما عندوش الحق. فاش قالت له هاد الهضرة ما عجبوش الحال، هزنا خالتي الدريسيه ولا داك. صافي نجاوب وحده، نجاوبها ورجع عندك. مرة في فرنسا مرة في اسبانيا، لا يومي قالت لك. راجلي فاش مشيت انا وبنتي المغرب كرا الدار لدوك الناس اللي كيجيو من اسبانيا في la crise باش يخدموا في فلاحة. ما قالتلكش اسبانيا، هي في فرنسا كاينه. كملي. صافي خالتي الدريسيه، فاش انا شفت، ما نكذبش عليك، شفت هذاك الشيء ماشي هو هذاك، وصلنا للضرب، وصلنا لبزاف ديال الحوايج. هذا اللي يدير ال jefatura ويقول لهم بغيت نقلع على الوراق، هذا ما بقات معاه عشرة. هي هذيك خالتي الدريسيه جات عندي عمتو، قالت لي شوفي، عمتو باه قسما بالله العلي العظيم، باه قال لي بنتي شوفي، قال لي هربي بجلدك، ما تصبريش كما صبر شيخك 28 عام حتى اللي ما عقلوش عليا. قال لي لا فيك ما تصبري صبري، ولا ما فيكش بنتي ما تصبري روحي، ما حد عندك غير وحده. قسما بالله خالتي الدريسيه، وداك الشيء اللي درت، جمعت بنتي وخرجت. فين مشيت خالتي الدريسيه؟ جابها لك بنتكم؟ شكون اللي جابها لك لفرنسا؟ بنتي. انا فاش رجعت لفرنسا كانت معايا، لا خليتها عند امي ولكن رجعت جبتها. رجعتي ثاني جبتيها؟ فاش رجعنا جبتها، فاش رجعنا والامور تقادات وداك الشيء صافي، راه غادي نجيب بنتي، ما غاديش نخليها صافي. المهم خالتي الدريسيه، فاش قلت لك مشيت لل foyer. مشيت لل foyer بيا بنتي، جلست خالتي الدريسيه قولي قرب 4 شهور في هذاك ال foyer. وكان واحد السيدة كانت خدامه تما، ما نسمح لهاش غدا امام الله، كانت قبيليه عندها contact مع عكوزتي، كيتعارفوا بيناتهم قبل كاع بيا انا، قبل ما نتزوج بولدها. المهم كانت دايرة لي واحد الضغوطات، صافي غادي نطرطق. ال foyer c'est quoi؟ بحال واحد la résidence كيشدوا فيها الام المعنفه. المعنفه، الا ما كنتيش عندك خالتي الدريسيه preuve بان ما كنتي معنفه اصلا ما يقبلوكش. ولكن كاين بلايص اخرين كيقبلوا فيهم واخا ما تكونيش معنفه، فاش كتكوني انت ولادك في الزنقه. انا dernièrement عاونت وحده مشات لفرنسا، وقفت معاها واحد الدريه متتبعه ديالي، بحال خيرية بحال centro، حطوا فيها هذيك المراة هي ولادها على ما يلقاو لهم الكرا ويسويو لهم شوية الوضعية باش تخدم على ولادها، لان راجلها ما كيبغيش يخدم. وهذه ماشي ضروري تكوني معنفه، كاين واحد البلاصة كيشدوا الناس اللي مشاو عندهم ظروف صعيبه. برافو عليكم اللي عنده ظروف صعيبه. انا هاد ال foyer داوني، يعني من كثرت ما كنتش، كما قلت لك خالتي الدريسيه، ما كنتش نعرف، داوني هاد الناس اللي قلت لك كنت عندهم وداروا فيا الخير، هما اللي يعرفوا كل شيء، هما بالطريقة ديالهم انا باش دخلت لهاد ال foyer. ولكن باش دخلت له تدرت شكاية وشهادة طبية ديال السبيطار وداك الشيء. دخلت لهداك ال foyer وصوبوا لي وراقيه وداروا لي الخلصة ديالي، يعني ما كنت خالتي الدريسيه محتاجه حتى لشي حاجه. بلاتي عافاك، c'est quoi معنفه؟ معنفه هي mujer maltratada فاش كتكون. فاش وصلوا معايا انني نكمل مع المراة، غير نكمل مع السيدة نشرح لها ونرجع عندك. الماسة، كتسمعيني الماسة؟ غير نشرح للسيده. المراة المعنفه هي اللي كيضربها راجلها، اللي كيصوتها، اللي واكله العصا، اللي واكله الزلاط، كنقول لها حنايا mujer maltratada. وكاين ال maltrato، كاين العنف النفسي والعنف الجسدي. كاين اللي كيضربك وكاين اللي كيضربك بلسانه، كيتسمى العنف اللفظي. العنف اللفظي هو ال maltrato verbal، maltrato verbal وال maltrato físico. كاين psicológico و físico. كاين اللي كيضربك كيضربك لحمك، وكاين اللي كيضربك المخ ديالك كيمرضك. العنف النفسي صعيب صعيب، العنف النفسي صعيب صعيب صعيب. عيطات ليا والبارحين وحده كيقول لها راجلها سيري شوفي حالتك في المراية، سيري تطلعي على راسك في المرايه. قلت لها هذا ما نبقاش معاه، هذا يمرضك. هذا ولات كتشرب الكينات، ولات جات ال dépression، ولا كيعايرها كيقول لها سيري على المراية شوفي حالتك كي دايرة. يعني اكفس حاجة يمكن الراجل، وهي غزاله هاد المراة ها وكيمرضها. ومع المراة شوية كتكون مسكينه مع الولادة والتربية والمراهقه الدراري وداكشي، كتفقد الثقة في نفسها شويه. مرضها مرضها. كملي الماسة. قلت لك خالتي الدريسيه وصلوا انه يدخلوا لي في الماكلة ديال بنتي، وصلت بهم انهم بغاو ياكلوا لها الحلوف. وقلت لهم انا حتى داك ال foyer كنا كناكلوا فيه، ولكن انا ما كنتش ناكل الماكلة ديالهم. الا كانت شي حاجة فيها الحوت ولا شي حاجة OK، بصح الحاجة اللي نعرفها راني عارفاها حرام، ما غاديش نقدر ناكلها لا انا لا بنتي صغيرة. نيشان. صافي. وفاش وصلوا معايا لهذا ال point هذا بحال اللي هزوا معايا شوية، قال لك انت ما غاديش اختصري باش نعرفوا فين وصلتي، اختصري راه 11 الليل دابا. المهم خرجت من تما، خرجت من هذاك ال foyer finalement. عيطت la famille ديالي في البلاد، قلت لهم انا الا نبقى هنا، الا بقيت في هذا ال foyer نرجع لكم social. صحاب فرنسا غادي يعرفوها. تلقاني تما، لقاني ما كنتش نعرف ديك الساعة نهضر الفرنسي، لقاني كنقربش شوية معاهم بالفرنسي، قال لي راك تهضري طولوا لك الرجلين ويضربنا خالتي الدريسيه في la cave. ضربني خلى لي وجهي خلى لي وجهي كامل دمايات، كامل دمايات بيا ب la poussette ديالي، وهرب مشى. ولكن la cave فيه الكاميرا. شنو داروا ال social؟ شنو داروا ال social؟ قالوا لي شوفي، عطاوني الدار، عطاوني واحد الدار، وانا ديك البلاصة اللي صافطوني بها باش نسكن فيها خالتي الدريسيه ما نعرف فيها حتى شي واحد، ما نعرف حتى شي واحد. قالوا لي يا هكا انت تقدري تدافعي على روسك ولا نديو لك البنت. قلت لهم انا بنتي راه نموت وما نعطيها لكمش، نموت يعني موت وحده اللي كاينه ما نعطيها لكمش. صافي خالتي الدريسيه عاوتاني وقفوا معايا دارنا. لقيت الدار هنا في، دابا انا في باري، لقيت الدار في باري، جيت لباري خدمت خالتي الدريسيه في واحد الشركة ديال الكسوة، بقيت خدامه فيها. رجعت بنتي للمغرب عاوتاني مرة اخرى. خالتي الدريسيه انا بديت الخدمة والحالة بقات تقاد معايا وكل شيء، هو ولا المغرب خولي بنتي، خولها من دارنا. شوفي فرنسا راه انت فيها وبنتك من حقك وتبعية قانونيا وغادي رجعتها. برافو. رجعتها وجيت خالتي الدريسيه وما نكذبش جبت بنتي معايا وصافي، رضيت بداكشي اللي كيعطوني الدولة، بقيت عايشه مع بنتي. هذا الخلاصة ديال الموضوع باش البنات ما يطيحوش في الغلط ديالي. هو موراها بواحد، المهم انا طلقت في 2012، في 2015 كنت حالفه على الزواج خالتي الدريسيه ما نتزوجش، ولكن جاب لي ربي في طريقي واحد ولد الناس اللي وقف معايا راجل. هي حاجة زوينة، حاجة زوينة، ولكن ما كملتش. هذاك الشيء علاش راني نقول لك جاب لي ربي واحد ولد الناس اللي درت فيه خويا، درت فيه راجلي، درت فيه كان السند، كان دابا خالتي الدريسي كنقول يا ربي تسمح لي به. صافي قررت، قلت لك كنقول يا ربي تسمح لي به حيت ما شفتش به شي حاجة ماشي هي هذيك. تزوجنا خالتي الدريسيه.